صباح الخير، صباح الحب، صباح الياسمين. كي صبحتوا؟ زيت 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 زيت. كراكم البنات؟ Bonjour, bonsoir, au revoir. Ça va ولا؟ Ça va ولا؟ كيما هكا شوية نقدمكم شوية. كاش مالكم واجدين الفطور؟ واش بك معوجة كاع les lives تاعي ملي بدا رمضان وانا نقول لكم باللي درت opération درت opération درت opération. هذاك راني مليحة خير من اللي كنت، ياك شوية تسكت كنت هاك، دروك راني في هاد المرحلة مبقاليش بزاف نولي هاك، مبقاليش بزاف. ماما نتوما المتابعين جدد اكيد صح؟ نيشان متابعين جدد. قالت لي ماما فين عجوزتك؟ ما عرفوكيش. صباح الخير سندس، صباح الحب. لا راني صايمة. ما نلبسش الكوزينة، ما نلبسش الكوزينة، ما نلبسش الطابلة، c'est rare وين نلبسها. ما خطرت بزاف نلبسها بصح انا كاع ما لا علاقة، ما نبغيش. انا déjà كي نخرج من الكوزينة نقلع قشي direct نبدل قشي ديري الطابلي، ما ديريش الطابلي تبقى ريحتك ريحه الطياب، تبقى لك ريحه الطياب. انا قشي ماشي اللي ندخل به الكوزينة ولا نضل به ولا نرقد به. واش بها سندس مريضه؟ انا درت عملية البنات، راني مليحة. تشوفوني راني ندخل الكوزينة، من قبل كنت غير قاعدة. انا بوسعاده هي كبيرة عليك. واش راكم واجدين الفطار البنات؟ عطيني ما شوية. Bilmiyorum ben nereye gitsem. Hadi kısmıya. C'est très agréable. ربي يشافيك اختي، merci beaucoup سعاد. راني مليحة. ربي يخليها لك ماماك، راكي تهبلي اليوم، يسلمك ما شاء الله. راني خير من اللي كنت. صار راني صفرا، ديروا شحال الفلتر. راني صفرا اليوم، ما سحرتش ولا ما سحرت، شربت الماء ورقدت. خديجة من شرف ربي يحفظك سندس، عمري نبغيك موت عليك، ربي يعاونك ويشافيك، الله يسلمك. واش راكم طيبين الفطور البنات؟ حبك في الله حبيبتي، الله يسلمك. les messages ما مش يطلعوا لي، ديروا j'aime ولا قلب ولا comique ولا توجع العملية، توجع. مازال ما وجدتوش الفطور. هو حنا راه عندنا شحال راها 3. سلام الحب وحشتك، انا تاني توحشتكم. انا ندير هذيك البطاطا نديرها ولا مازال؟ بنجي ربيها وخليها تنبعد تقلي، والله ماني عارفه شنو فيها. طلق الماء وكلشي. تتحال خاصني كي نديرها تمشي. مازال الحال عندك 3. انا كي نديرها لها الاخرى نعطيها تقليها، انايا نمشي نعجن. صح. هذيك راه كاين هذاك الدجاج اللي باسي درت la boîte قبل ما يتصور هو ثاني ياخذوها. ما كاين تما ماشي دابا تخرجيه. هنايا كاين. تبات انا اليوم ما عنديش الخدمة بدا عندك. لا بصح غير تحلى غير 2 دقايق. حبيت نعرف داليا كيف راها اخبارها ولا اخبارك، مش عارفه سقسيتش عليها. ولا شعري ما يطيحش ما شاء الله. جبت لها واحد الزيت سريلانكا يهبل، شوفوا كي راه شبه راني نديره. درت الشد والشط. راه عندي بزاف ماشي غير في les messages في الانستغرام، ما نعرفش شكون نتيا شكون، كاين بزاف les messages. احلى حاجة كوزينه، احلى حاجة كوزينه، كي متاكدة. هذاك اللي كان ديريهم كاع كل 10. صح ينشف اللحمة. ديريهم كاع على حسابهم. ديريهم على حسابهم وديريهم على حسابهم. هذاك اسمها تموت على هذا. شنو؟ ها؟ يا عمر تبغي هذاك ما تبغيش هذاك. الواتساب وين تلقاه؟ كل خطره نقول لكم الواتساب وين تلقاوه. ما شاء الله t'es magnifique، ماشي غير عينيك هما الشابين، عينيك هما ال magnifiques. بالي الناس كاع راه راكده. رمضان يبان لي. بناتي راني ندير لهم مقارون. التويمات اللي عندي. يا مور إليف. واحد تاكله صح؟ جيب لك فرشيطة. فيها لا ديالي جبت زيت لها لا ديالي. مش عارفه شكون كملاتها. بالك ايدي في السيور. ماريا ردي privé نسقسيك. درت عملية على الفك ناكل غير بالسيف. برافو. لطيتك ياسمين سعود ما نعرفهاش. نسكن في طابق عالي. ال message تاعك ماهوش يفوتولي بالخف، les messages راهم يمشيو. ديروا j'aime. راني شفتو لي لقيتيها هنا. حبك احلام من معسكر. تحية كبيرة لكم. اشكون müzik kapatır mısın? Kim yaptı o ne yaptı? Hadi bırak. Ben çabuk yapıyorum. Ben de. O zaman لاباس عليك حبوب، الله يسلمك. انستغرام تاعك سندس، دوك نبارطاجيه لكم دوك نبارطاجيه لكم. بصح كتبي سندس درماز officiel يخرج لكم. اليوم قفلت 193,000 abonnés، كان باقي واحد. كانت عندي 192,999. هذيك العفسة تاع 9 9 9 نموت عليها. هي صاي وليت 193. سلام منورة ما شاء الله، الله يسلمك حبيبه. Bonjour belle femme، صحة رمضانك. الله يسلمك اطوان، انتي تاني صحة رمضانك ma chérie. راجلي ما راهوش، راني هاكا. سلام، j'ai envoyé un message mais tu m'as pas répondu. ماشي 64 63 مدام فايزة، مع تالي 63 كيما راه، مع تالي 63. كي تبعتي ال numéro بنادم واحد اخر ماشي انايا. انا من تركيا. لما كيجي تهبلي سلمك اهلي مالك تمشي هكا يا ربي سيدي. قلت لكم درت عملية، قلت لكم درت مع عملية وراني محلولة من لهنا. يعني تمشي مع كوكا هكا طوختي تمشي مع كوكا. Ya Elif, bak taşlar burada duruyor aşkım. Topla zaten, topla. Bence bugün banyo yapın ya. Yok, durun, durursun. Yok, duş yapmayacağım. Nasıl duş yapmayacaksın? Baksana çok kötü. Olmaz ki yıkamam lazım. صحتكم الله يسلمك. يا درا نتوما واش راكم موجدين، واش راح ديري في الفطور؟ ها كاين الحريره اللي دارتها هما البارح، وريت لكم plutôt واش دارت فيها واش ما دارتش فيها. وراه كاين ثاني الفلفل، وغادي دير هذيك كيفاش يعيطوا لها؟ السيدوار. صح، السلطه. والبطاطا كيسمها؟ زعما كيعيطوا لها هذيك البطاطا، يربيوها ويحرجوا عليها ويديروا لها البيض ويبقي هكاك ويقليوها، مش عارفه شبكيه ولا كيعيطوا، مش عارفه كيسميوها، بطاطا مقلية نقولها انايا، هذيك اللي ترابيها وتحرجي عليها. ماما ايوا. وهذا ما كان. الدجاج مش كيما البارح، هذا اخر. شرخان خاصو يدير عملية الشفط الثاني، علاش يحطوا العيب غير في المراة؟ لا هو انا ما بغانيش ندير باش قنعتها بنيتي 66,000 كشفه. هو ما كانش باغي. خليكم معايا. سلام. هو قلت لكم ما كانش باغي بوحدي، ما قال لي راكي سمينه، ما قال لي ما كيش مليحة، ما قال لي والو. خواتاتي بوحدي انا بغيت، وباش قنعتها ب 66,000 كشفه. هو خاطئ، انا اللي بغيت. نحطكم هنايا معايا، انا بوحدي بغيت. اي اليوم راه كاين سخانه، اوف استغفر الله يا ربي. معقودة؟ لا ماشي معقودة، معقودة تجي la purée، بطاطا مشوكه هكا مشوكه. المعقوده تجي الروحه، معقودة انا عارفاها تجي باينة، هذيك déjà ما تصدقليش. درتها الخطرة اللي فاتت ما درتها وقلت لها، قالت لي دخليها فريجيدان كاع هكاك، وكاين اللي تحلت كاين اللي تحلت، ماشي اللي كاع جات. علاش درتي العملية حبيبه؟ روحي تفرجي في اليوتيوب تعرفي علاش. كرشي كانت مجروده بعد الزيادة، نقصت، درت sport، درت la piscine، ما نقولكش بلي قعدت لي خارجه، لا دخلت لي، بصح قعدت لي هكا مجلوده من تحت. الناس كاع اللي تشوفني تقول لي كي دايرة césarienne، لا ما دايرة césarienne، انا مزيده normal. نتوما نحكيو لي واش راكم دايرين الفطور. بطاطا مسكرفجه سميتوها اسم شباب مسكرفجه. ايوا هذيك هي البطاطا اللي غادي نديروها. وقلت لكم كاين ثاني دجاج، و déjà شاط من ال plat تاع البارح راه كاين، غير هو غدا ان شاء الله ندير حاجة جديدة. اليوم مرة مشيت دير هذيك، وكاين ثاني ال macédoine، واسم ثاني فلفل بزاف، بطاطا rôtie، راكم غير نزيدو الازمات. بطاطا rôtie زيدو ابداعاتكم. شحال طولي وزني دروك مانيش عارفه، بصح كنت 75 74 73 هكا، خطرت نهود حتى 70، بصح دائما اغلب الاوقات 74. دروك بعد العملية، بعد الشفط اللي شفطني شحال قلع لي زيت، دوكا مانيش عارفه شحال راه عندي الوزن تاعي، مازال ما وزنتش على خاطر حتى نوزن. كرشي راه عندي النفخ بزاف بزاف بزاف، راني كل خطره ندير الماساج هي واسم كنت ماشي نقول لك. والطول تاعي 178 م. هذا الله يخلف على الطولة. بطاطا مشرمل، كل واحد وكيفاش يسميها. مشوكه ماشي المعقوده، معقودة الروحه يا البنات، نعلو الشيطان. معقودة تجي تقدري ديريها purée والكفته والفرماج وتقليها، بصح هذه لا، هذه لا تجي تربيها، هذه مربيه سفيريه. شوفي كل واحد وكيفاش كي اسمه. سلام صندوق الصحة رمضانك، الله يسلمك كبيدة، merci beaucoup. يحفظك. قدها عمرك؟ شحال تعطيني؟ دوك يبدو يقولك 40 عام، 50 عام، 76 عام. شحال تعطيني؟ على بالكم انايا في الحقيقة غير السوشيال ميديا، الحقيقة احسن. وين نسكنوا في الكيفان exact؟ مجي الطاكسيه تاع وهران وين كانوا بكري، دروك صاي ما راهمش تما. حي الزيتون. غدوه عندي l'anniversaire، joyeux anniversaire عادل. من بعد دوك ندير لك فيديو مول الفطور، ندير لك فيديو ونبارطاجيه لك في الفيس في الانستغرام تاعك. تسباني كتر ماشي 75، بالك 85 90. الله يبارك، الله يكبرنا في راج الطاعة. بصح نجم نقول لك باللي نتيا من الناس اللي مراد من قلبك، تنجمي تداوي على راسك. هذا سيدنا رمضان، ونزيد انايا في كل صلاة ندعي لك باش ربي يشافيك ان شاء الله. يا ربي ربي يشافيك يا ربي، ان شاء الله يكونوا بيبان السما محلولين باش ربي يشافيك. على خاطر ما نبغيكش نشوفك مريضه، والله عزيزه عليا ما نقدرش نشوفك هكا مريضه. نعطيك 28 عام، لا 31، 28 عام، لا 29 عام. البنات انا زايدة في 90 في نوفمبر، 33 عام bientôt ان شاء الله. 33 عام هاد العام، 22 32 عام ان شاء الله. ان شاء الله. رولي بطاطا هاكم عادة في الاسومه. لويزا joyeux anniversaire، كل عام وانتيا بخير، à tes 100 ans ان شاء الله. كما قال لك الا كانت عندي 90 عام راني بركة، كما هكا عندي 90 عام راني من المحسودين. كون غير نكون هكا 80 عام ولا 90 عام، كون غير نكون هكا 80 عام نولي هكا ما نتجلوتش بزاف، نقعد غير هكا سيدي 80 عام. يا انا هيفا وهبي ملي زادت وهي هكا كاع ما تبدلتش، ملي نعقل ملي كنت صغيرة هيفا وهبي ما تبدلتش. كون غير نولي كيما هكا 80 عام ونقعد كيما هكا ولا 90 عام، اوه mis gibi كيما يقول لك التركي، mis gibi. ادعو راسي بالشفاء ربي يستر. قولي لماماك تدعي وتوقف لدارها ولادها ان شاء الله، ربي يوفي لها ما تمنى والله يقويها توقف على ولادها ودارها. تبني 25 26. انا ياسمين من تلمسان، تحية كبيرة للناس تلمسان. ربي يخليك الزينة، الله يسلمك. انا ماشي غير نتقامت لي على خاطر انا قلت لكم درت كرشي ودرت شفط ونحت وقلعت شوية من المؤخرة ودرت فخاضي، نقصت شفط فخاضي كيف فين قامت لي شوية. كانت هي حتى نعطيك السعر اللي درت بها انا ماشي كيف كيف، ال corps تاعي وال corps تاعك ماشي كيف كيف. هيفا وهبي دايرة 100 عملية، وبصح ملي نعقل عليها وهي هكاك malgré دايرة 100 عملية، بصح ملي نعقلها كاين اللي داروا عملية الاولى وما نجحت لهمش وتشوهوا، هي malgré دايرة 100 عملية بصح خادمه روحها غاية قاعدة. هيفا وهبي ملي نعقلوا عليها وهي هكاك. انا ملي كنت صغيرة ونشوفها هكاك malgré خطرات تكثر في الفيلر ولا البوتوكس كيكون جديد تكون شوية متفخه، بصح تقعد هكاك. شحال راه عندها، راه من عام راه عندها الحفايض ما شاء الله. سندس متربيه خلوقه ناس ملاح، ربي يبارك ربي يخليك لزوجك ولوليداتك الله يسلمك. البنات الكل مغرومين بهيفا وهبي، مش عارفه. سندس درماز رمضان كريم الله يسلمك. سندس مربيا نعزك بالصح، كرهتك على هذا المكياج في رمضان. ماشي غني دايرة فلتر، شوفي دايرة فلتر حتى كنت تشوفيني راني صفرة عيانه. شوفوا كيفاش راني نهضر معاكم، راني نهضر معاكم مرخيه، يبان لي كاع نكوبي ال live ونمشي نريح نرقد احسن. ومن الصباح وانا نقرا في القران عييت، ريقي نشف، الخطر البارح ما قريتش، جاو عندي الضياف. البارح شوف الليل ما درت لكمش ال live مول الفطور هذاك، وحده عاود جات تفطر عندي، ولينا كاع كنا كملنا، ومن موراها جات تفطر عندي، وليت عاود حطيت الطابله من جديد، عاود قعدنا مقصرين حتى للزوج، عاود وليت وصلتها لدارها، عاود مشيت نرقد. والله ما صحرت، اقسم بالله العلي العظيم ما صحرت، راني عيانه، راني عيانه بزاف. لا ما مخيطاش الشعر شعري، ولكن نخليكم نتوما تمشيو تريحوا وانايا نمشي نرقد شوية. déjà شحال الساعة؟ نمشي نقيل 3:04 الرقم. Bien sûr نصومو في الغربة، علاش في البلاد كاين رمضان وفي الغربة ما كانش رمضان؟ المهم يقول لك ان بعض الظن اثم، وانا نبغي ربي يعاقبك على خاطر راني بلا فلتر. شوفوا فر الغوجه الفلاني دايرته، فر الغوجه الفلاني دايرته، قالت لك كي دايرة déjà الماكياج، فر راني دايرة الغوجه راني دايرة فلتر. ها واش دروك الفرق بين الماكياج ولا ما تفرقيش عاود بين الماكياج والفلتر؟ ها شوفوا déjà مش هاد الفلتر اللي كنت دايرة، شوفوا وين راه تودر. البنات انا نخليكم شي نريح شوية، اللي وليتي ما ديريش live بزاف صاي دروك كي بدير 15 يوم ويبدي رمضان ولي نعيا بلا فلتر تهبلين. نبغي شوية نشوف راسي هكا، خبز الدار ياكلو البراني، لا لا كل واحد ربي يعطيه ما كتب له رضا. تاني راك تقول كيما هكا قادرة تدي وحده برانيه، عاود نقول لك خبز الدار ياكلو البراني، والله العلي العظيم يا خويا كل واحد يدي ما كتب له. شوف كل واحد يدي ما كتب له، يقول لك انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد. كل واحد ما كان والو، كاين اللي من صغره هو باغي يمشي l'étranger، كاين اللي ملي زاد هو حلمه فرنسا، حلمه فرنسا ولا اسبانيا ولا اي بلاد و jamais لا مشى لها. وكاين الناس اللي ما باغيينش يخرجوا من البلاد، ربي كتب لهم الغربة، كل واحد وكيفاش. والله ما كان لا الخبز الدار ياكل البراني لا والو، ربي لا مكتب لك تدي ولد عمك تدي، الا ربي راه مكتب لك اللي تبغيها تديها، الا ربي راه كتب لك بالك وحده كاع ما تعرفهاش غادي تديها غادي تديها. هذا الشيء يسموه مكتاب. راجلي sans moi. شوف خطره تكون ناوي تمشي لواحد البلاصة ربي كي ما يكتبها لكش لا ما يكتبها لك. خطره الماكلة هكا تكون ماشي تشري كاران، من بعد كي يطيح لك من الارض والله ما راه غادي تاكلها، ما يكتبهولكش ما يكتبهولكش. حاجة كي ما تكونش كاتبه ما كاتباش. ليا انايا كنت زعما باغية ندي واحد اجنبي ربي كتبهولي. انا اصلا الحلم تاعي زعما واحد اللي كنت باغي نديه وراجلي لا علاقة، قسما بالله العظيم لا علاقة. نبغي هكا واحد يكون شباب طويل ما عندهش الدواره، راجلي عنده كرش، ما نبغي شوية دواره بس ماشي كاع كيما تاع راجلي. مانيش عارفه الكاريزما اللي كنت دايرتها ولا الشخصية اللي كنت دايرتها في راسي غير راجلي. كل وحده يكون كل وحده، حنا كاع بنات وانت ثاني كما قال لك راه حنا كاع بني ادم. الراجل راه عنده كاين اللي يبغي البلوندا يدي البغينات، كاين اللي يبغي البغينات يدي البلوندا، كاين اللي يقول لك انا à part اللي عينيها خضر اللي نديها يدي وحده عينيها كحل. كل واحد وكيفاش. والله ربي ما راه مكتبها لك غادي تديها، سواء في خدمة سواء في حياتك. شوف دروك حنايا كي زادينا ربي راه داير لنا حياتنا، كيفاش نموتوا، كيفاش غادي نعيشوا، كيفاش لازم يا ربي عطانا عقل نخمو فيه. هذا ما كان. بارك الله فيكي. انا منهم والله، انا اصلا من الناس اللي ما كنتش باغية نبغي نحوس، نموت على نحوس. قبل ما نتزوج مشيت لتونس 11 خطره، مشيت لماليزيا، مشيت لدبي، مشيت شحال من بلاصة حوست. بصح نبغي نحوس ونولي للبلاد. على بالكم كي ندخل تلمسان صدري ينشرح، اقسم بالله العظيم لا صدري ينشرح. كون نمشي نشوف غير الوهران هكا، نفوت غير ال week-end، ولا نكون دايرة نهار نمشي لمدينة جديدة نسوق، ولا نمشي نشري صوالح. كي العشية كي ندخل لتلمسان ولا العادي من البنات لا صدري ينشرح. وانا نقول لهم لا، انا صاري لي كيما الحوته، الا خرجت من الجزائر نموت، ما نقدرش. ماشي من الجزائر، عاد من تلمسان. هو دا ربي كتب لي. وهذاك العام اللي جيت نقرا فيه قلت نقرا عام نريح ومن بعد نولي لبلادي. Pourtant كنت في العام قسما بالله العظيم وراني صايمه، لا كنت نهود البلاد 3 خطرات في العام، غير ها و billet وروح. كنت 3 شهور 4 شهور رافده billet ومهوده للبلاد كل خطره. بصح ربي يشوفو كي يكتب لك يكتب لك، ما عندكش كيفاش دير. ما كان لا خبز الدار ياكله البراني لا والو. كاين شحال من وحده يقول صاحبتها يقولها غير انت اللي نديك ولا تموتي، غير هي اللي ما يديهاش. و c'est vrai من بعد يعيش ويتزوج ويكمل حياته عادي، وهذاك مجرد كلام لسان ما فيه عظم. سندس نحبك والله، انت انسانه متواضعة وحنينه، يسلمك. كيفاش عرفتي على راجلك؟ كنت نخدم عنده. مكتوب ربي يهنيك، امين يهني كل واحد. C'est pour ça نقول الرضا ما كانش من هادي تاع خبز الدار ياكل المراني. هذا مثال واي يقول لك خبز الدار ياكلها البراني. بصح ربي نامن بالمكتوب كتر. كاين اللي ملي يزاد هو يحوس على ميغريا وما يكملها غير مع بنت البلاد. عفوا ما شاء الله اختي، رمضان كريم. رشيد merci beaucoup خويا، يحفظك. شحال نبغي هكا يكونوا ولاد البلاد هكا يعرفوا يهضروا ويعرفوا يعلقوا، والله نموت عليكم، ربي يخليكم ليا. اختي العين واعرة على بالي، عين حق. ربي يهنيك ويوفقك ويشد لك بناتك ومولا بيتك، امين. وباش تقول زعما خبز الدار ياكلها براني، زعما انا وراجلي ما ندابزو وما نتناقشو وما ما نديروش لقلق ما والو. غير كيفاه كي ولد البلاد، بنادم يغير، يحسد، يزقي، ينقرش، يتقلق، كل شيء. بصح وسميه كل حاجة في بلاصتها. هذا ما كان حسب انايا راني ديت ولد البلاد، هذا ما ديتش ولد البلاد. انا وراجلي ما ندابزوش كاع. احنا في مرحلة احنا متدابزين، احنا في مرحلة انا متدابزين عادي. كل كما اي واحد ولا كاي اي عائلة، كاين خوت تدابز مع اختها، كاين الخو يدابز مع خو، كاين المهم تدابز مع بنتها، كاين الزوج اللي يدابز مع مرتها، غير كيف كيف. سوا تديها قاوري ولا تديها عربي ولا تديها غير كيف كيف. ما كان ما عندكش حاجة ما تنجمش تهرب من الواقع، على خاطر هذه حاجة logique في كاع العالم كاينه. شحال ما كان يبغيك هذاك السيد، شحال ما تكون تفاهم معاه، بصح يجي النقاش، يجي الزقا، يجيو مشاكل، يجيو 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 يجيو. اجي لوجده ان شاء الله. راني باغية نجي هاد الخطرة، راني باغية نجي. ربي يحفظك، يحفظ لك غزلان، امين. قلت لكم راني دايرة opération البنات. احلام نموت عليك، انت لا تبغيني انا نموت عليك. مولي امولي merci beaucoup اجمعين. روحي عندنا لباتنا ان شاء الله. هذه الخطرة كي نجي للجزائر نجي عندكم لباتنا. المصارن في الكرش ويتقابضوا، هذا اللي الرضا اللي قال لي بلي الخبز الدار ياكلو البراني. زعما اصلا كو حتى الخبز الدار ياكلوها البراني سيدي نقولوا. بصح غير كيف كيف حتى هو زعما كان يدي وحده par exemple عايشه في فرنسا ولا سيدي من غير ديانة كيما نقولوا، من غير ماشي ديانة، من غير دولة، معليش تكون اوروبية ولا تكون ايوا، ما غاديش يدبز معاها، ما غاديش يلقى معاها مشاكل، impossible. سلام ماما، تموت عليك، تبع فيك بزاف، الله يسلمك. تيتاني سلمي عليا. سلام سندس، كي راكي؟ صباح الخير، صباح الحب. كي راكي حبيبتي؟ غاية ني غاية الحمد لله. انا قريت anglais، قريتها في La Roquette. واش بيه ظهرك؟ راه يبان لكم معكوف. احلى كي سندس، ربي يشافيك ان شاء الله، امين. merci beaucoup. اياد وريان ولادي يحبوك، انا تاني موت عليكم اياد وريان. ما ديروش les bêtises لماماكم. انا مغربية، كنبغيك انت والعائلة ديالك، وليت مدمنه عليك، زوينة تبارك الله، ربي يحفظك، الله يسلمك. تحية كبيرة للناس المغرب. جيت لعنابه، جيت لعنابه شحال من خطره، جيت زوج ولا ثلاث خطرات. اختي يقول لي اسمي نسرين، نموت عليك سندس، انا تاني نموت عليك. صيفطي لي ال CV تاع غزلان باش نتخدم عندي ونتزوج بيك. واش متخدم عندك؟ واش متخدم انت خالك؟ ماما واختي عايشين معايا. واه انتي تاني وكان جيتي اختي ولا راك خويا وكان راني جبتكم معايا تعيشي. اختي الكبيرة لا غالب متزوجة، كون ماشي متزوجة هي تاني نجيبها. احنا رانا فطرنا. ويلي وين ما بلاد، ما بلاد راكم فطرتو؟ واش درتي شعرك باش يطوال؟ دير الكيراتين بزاف، واني شريت واحد الزيت راني عادة نستعمل فيه، هو تاني يبان لي شباب، ما راهش يطيح لي كيما اللي كان شعري. كنت كي ندير هكا شعري نولي نقبض هكا مثالي، صح شوفوا مكان مليح، بصح خاصها شوية قوة، كان عندي قوة قوي على هكا. نعيانه هي طلقيه ولا لا؟ خليني راح نرقد. كيفاش فهمتكش؟ طلقيه، طلقيه، هي طلقيه ولا لا؟ خليني راه ما فهمتكش عالي. البنات انا نخليكم باش نريح شوية، والله راني عيانه. بعد بالك قبل ما يأذن المغرب كما البارح بالك ندير لكم ال live. يلا bye bye، موت عليكم.